راهم يجيبوا في عائلات يدخلوا فيهم الجنوب الجزائر ويزوجوا في جزائريات افارقه، يزوجوا في جزائريات، يخلقوا لنا واحد الجيل. شنو نقول لكم، هذه امور سياسيه، انتم تعرفوها وتعرفوا الابعاد نتاعها، تعرفوا الابعاد نتاعها. احنا اللي باش يعيش معنا ولا يعيش من عندنا ما كاش مشكل. من بكري الجزائر خزينة اوروبا وخزينه العالم. اللي باغي كاش ولاية ولا قلت لها دولة من الدول تعيش فينا، الكل ياكلوا من عندنا. اللي جبناه حاجة يجيبوا لنا غير في السموم، ما كاش اللي يجيب لنا في حاجة اللي تنفع البلاد. ولكن احنا نحافظوا على بلادنا. راكم تشوفوا غير بعدنا غير شوية على البترول، بدينا نخربوا في المناجم، الناس هبلت. قلنا نروحوا لغار جبيلات، الناس هبلت. درنا القمح، قال لك درتوا الذكاء الاصطناعي. لا بصح سيدي الوالي، يغطوا على الشعب تاعهم. خلي احنا نغطوا على رواحنا. احنا هذا ما يثبطناش العزيمة اننا باش نوقفوا على بلادنا، نوقفوا على بلادنا ونخدموا بلادنا. ما عندناش مزيان، ما نكذبوش، كاين النقائص، كاين كذا، كاين التقاعس، كاين ال sabotage، كاين الحوايج كل كاينين، mais احنا نغلبوهم ان شاء الله بالارادة والعزيمة تاع ربي سبحانه ومعنا ومع الناس الخيرين في هذه البلاد.